السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم طلاب الأعزاء طلاب الصف الأول الثانوي، حلقة جديدة من برنامج افهم وتعلم. النهاردة هتكون حلقتنا عن فرع الأدب. احنا طبعا اتكلمنا قبل كده عن فرع الأدب واتكلمنا عن العصر الجاهلي. النهاردة هنكمل عصر صدر الإسلام والعصر الأموي. طبعا احنا عارفين ان العصر الجاهلي كان فيه بعض المميزات كده بتميزه، او كنا عارفين عنه مثلا انه العرب كانوا عايشين في الجزيرة العربية في بلاد صحراوية، وكانت دي مأثرة على طباعهم ومأثرة على سلوكهم وتقاليدهم وعاداتهم، فهم كانوا متأثرين بالوقت ده. طيب في العصر صدر الإسلام هيكون في الإسلام، ظهر الإسلام وانتشر الإسلام، فبالتالي لازم هيغير كتير من التقاليد والعادات ومن السلوك ومن الطباع اللي كانت موجودة في العصر الجاهلي. طبعا لازم أكون عارفة عصر صدر الإسلام وقته إيه، اللي هو زي ما قلناها المرة اللي فاتت البيئة الزمنية والبيئة المكانية. البيئة المكانية هي في الجزيرة العربية، بداية الإسلام في الجزيرة العربية، وابتدى بعد كده إنه ينتشر لأماكن أكتر، وصولا طبعا لمصر والعراق وبلاد الشام وهكذا. طب الوقت بالظبط عصر صدر الإسلام هي فترة محددة، هي 40 عام هجري. أقولها من أول إمتى بالظبط؟ من وقت بعثة النبي صلى الله عليه وسلم وصولا إلى وفاة الإمام علي بن أبي طالب، من وقت بعثة النبي حتى سنة مقتل الإمام علي، ودي بالظبط كانت 40 هجريا، يعني 40 سنة كان هو ده عصر صدر الإسلام. فطبعا عصر صدر الإسلام ظهر الإسلام، هيغير كتير في طباعهم. طب هيغير زي إيه؟ أو ما أنا ممكن أسألك وأقول لك إيه تأثير الإسلام على الشعوب العربية؟ تأثيرهم طبعا أنا كنت عارفة عنهم إن هم صفاتهم يعني كلها قسوة، كلها ظلم. طب الإسلام هيغير إيه؟ الإسلام حول القسوة إلى رحمة، وحول الظلم إلى عدل، غير كتير في طباعهم. ابتدوا يشوفوا الإسلام، يعرفوا أخلاق جديدة، تصرفات جديدة، طباع جديدة ما كانتش عندهم قبل كده. طيب وبعد كده يبقى أنا عندي تأثير الإسلام أثر على طباعهم. طب وإيه كمان؟ أنا كنت عارفة في العصر الجاهلي إن مفيش يعني دولة بتحكمهم أو مفيش حدود بتحكمهم، هو كانوا مجموعة من القبائل. طب هل هم فضلوا كده؟ لا طبعا، هم كانوا مجموعة من القبائل، وكل قبيلة بتعتبر كأنها دولة لوحدها، بلد لوحدها، مفيش حاجة بتجمع ما بين القبيلة دي والقبيلة دي. لكن الإسلام في الوقت ده وحد القبائل مع بعض، يعني ابتدى يبقى في حاجة بتجمع القبائل مع بعض، فاجتمعوا تحت راية الإسلام. طبعا كان الرسول صلى الله عليه وسلم بمقام كأنه حاكم ليهم. طب وكان ايه دستورهم؟ دستورهم كان هو القرآن الكريم. يبقى الإسلام وحد البلاد، وحد القبائل كلها، ابتدوا كأنهم دولة كبيرة مع بعض. طب نقرأ مع بعض ونشوف أثر الإسلام على الشعوب العربية. طبعا بقول في الأول إن هي الفترة الممتدة من بعثة النبي صلى الله عليه وسلم حتى وفاة الإمام علي سنة 40 هجريا تقريبا. طب أثر ظهور الإسلام في حياة العرب، بدل صفات الكثير منهم من القسوة إلى الرحمة، زي ما قلنا لازم طباعهم طبعا كانت بتتغير بعد ظهور الإسلام، وغير حياتهم من الظلم إلى العدل. طب كمان وحد الأمة تحت لواء الإسلام، وكان القرآن هو دستورهم. قضى على الوثنية الجاهلية فارتقى بعقل الإسلام. الوثنية عرفناها المرة اللي فاتت وهي عبادة الأصنام، وطبعا كانوا مختلفين، في منهم بيعبد الأصنام، في منهم بيعبد الشمس، في منهم بيعبد القمر. العبادات كانت مختلفة لحد وجود الإسلام وإن هم توحدوا تحت راية الإسلام. طيب أنا عرفت ودرست مثلا في التاريخ إن بعد ظهور الإسلام ابتدى إن الإسلام هينتشر، وجود فتوحات. طب الفتوحات والحروب وهكذا. طب أنا عايز أعرف الفتوحات دي أفادت الإسلام في إيه؟ أو أفادت العرب في إيه؟ أو غيرت فيهم إيه؟ بمعنى أصح وجود الفتوحات دي مهد للعرب إن هم يقدروا ينشروا اللغة العربية، بعد ما كانت اللغة العربية يعني موجودة في مكان محدد. والفتوحات مجرد ما المسلمين ابتدوا يروحوا بأماكن مختلفة ومناطق مختلفة، نشروا اللغة العربية ونشروا الدين الإسلامي. طب وإيه كمان؟ ونشروا كمان أدبهم، يعني الأشعار وكل النثر وأي حاجة كانت موجودة عندهم في الأدب ابتدوا ينشروها. مش كده وبس، كمان هو بعد ما نشروا اللغة العربية الناس والبلاد كلها اللي الإسلام دخلها والمسلمين دخلوها ابتدوا بيتكلموا اللغة العربية، ابتدوا كمان يدخلوا الدين الإسلامي. يبقى هي تدريجي كده. أول حاجة إن هم الفتوحات امتدوا لبلاد كتيرة، نشروا اللغة العربية، وكمان نشروا الإسلام ودخول عدد كبير جدا في الإسلام. وده سؤال مهم جدا، السؤال دايما بيجي يقولك النتائج المترتبة على حركة الفتوحات الإسلامية. فزي ما احنا ما شايفين، أول حاجة استطاع العرب أن ينقلوا إلى الأمم الأخرى لغتهم ودينهم وآدابهم، اللغة والدين والأدب.
أصبحت اللغة العربية هي اللغة السائدة في كثير من البلدان التي تم فتحها، ودي كانت أهم ميزة، إن ابتدى كل المناطق اللي دخلها الإسلاميين من خلال الفتوحات إن هم ابتدوا يتكلموا اللغة العربية. دخل أهل البلاد المفتوحة في الدين الإسلامي ونبغوا في اللغة والفقه، ابتدوا يتعلموا الدين الإسلامي، ابتدوا يتعلموا اللغة العربية، ابتدوا يتعلموا الفقه وتشريعات الإسلام وهكذا. يبقى ده كان أثر الفتوحات الإسلامية في كل البلاد. طيب هنيجي بعد كده، يبقى أنا عرفت بشكل عام الفترة، البيئة الزمنية والبيئة المكانية للعصر صدر الإسلام. طب عرفت كمان إنه غير كتير في سلوكهم، في عاداتهم، في تقاليدهم، في أخلاقهم. طيب بالنسبة لما أجي أتكلم بشكل أدق عن الشعر والنثر، اتغير بعد الإسلام. يعني أنا كنت عارفة مواصفات معينة للشعر، الألفاظ والكلمات والأسلوب وهكذا، وعرفت برضو عن النثر ده في العصر الجاهلي. هل الإسلام هيأثر على كل ده؟ طبعا هيأثر. هيأثر إزاي؟ معنى أصح كان ممكن في العصر الجاهلي بنلاقي قصيدة بتتكلم مثلا عن الخمور، في عصر صدر الإسلام ما تبقاش موجودة عشان هم عرفوا إن دي كده بقت حرام. طب حاجة كمان، ابتدي اتكلم في الشعر ان بقى في كلمات جديده، ممكن شاعر بيكتب ويتكلم عن الزكاه، عن الصوم، عن الصلاه، بيكتب عن الدين وهكذا. ابتدى يبقى في الفاظ جديده وكلمات جديده. ابتدوا بعد ما شافوا القران الكريم وشافوا الحديث يحاولوا يقلدوا، عجبهم جدا اسلوب القران الكريم، عجبهم اسلوب الحديث، فلما يجوا يكتبوا شعر يقولوا لا انا مش هكتب كلام صعب، انا هختار شكل كده شبه الحديث، انا شفت الكلام عجبني ازاي، البلاغه بتاعته عجبتني ازاي. فابتدوا كانهم بيقلدوه، اللي هي بقول عليها المحاكاه. ابتدوا يقلدوا شكل القران الكريم، شكل وجمال البلاغه. ابتدوا يبصوا للحديث ويلاقوا الرسول صلى الله عليه وسلم كان يعني بيتكلم على الكلمه ما قل ودل. فابتدوا يبصوا عن الحديث وشافوا ان الرسول صلى الله عليه وسلم كان في الحديث دايما قليل الكلام، يعني بقول ايه ما قل ودل. فابتدوا ان هم في الشعر بينفذوا نفس الكلام ده، بيجيبوا المفيد من الكلام بس. طيب نشوف مع بعض كده النقط دي كلها. سمات الشعر في عصر صدر الإسلام من حيث اللغة، قلنا تهذيب اللغة بمحاكاة القرآن الكريم والحديث، استعمال ألفاظ جديدة كالصيام والزكاة والصلاة والإيمان وهكذا. طب من حيث الأساليب ابتدوا طبعا ايه يختاروا أدق الأساليب ويحاولوا ينوعوا في الأسلوب بشكل جميل جدا. طب من حيث الأغراض، ادخال أغراض جديدة زي ايه؟ أنا عارفة طبعا الأغراض القديمة زي المدح، زي الهجاء، زي الفخر وهكذا. ابتدى كمان إن ممكن شاعر يكتب قصيدة عن الغزوات، عن الفتوحات، ابتدى يبقى فيه فكر جديد وغرض جديد للقصيدة زي شعر الفتوح والمغازي وفتح البلدان. طيب ده كده كان بالنسبة للشعر. طب بالنسبة للنثر كان من أشهر الفنون في النثر هو فن الخطابة. طبعا هو كان موجود قبل كده بس ما كانش ليه نفس الاستعمال، يعني ما كانش متطور بالشكل ده أو ما كانش مزدهر بالشكل ده، لأن الخطبة كانت موجودة من زمان بس ما حدش بيلجأ لها إلا في مواقف معينة قليلة جدا. لكن من وقت وجود الإسلام طبعا الخطبة موجودة في الصلاة، الخطبة موجودة في الأعياد، في العيد الصغير، في العيد الكبير وهكذا. طب يبقى ابتدى استعمال الخطبة يبقى موجود وكتير بسبب الإسلام. فعشان كده هقول إن فن الخطبة ازدهر جدا في عصر صدر الإسلام. يبقى أقول في النثر مظاهر ازدهار الخطابة. ازدهرت ازاي؟ ايه الإثبات على كده أو ايه المظاهر؟ أقول لك إن هي استمدت معانيها من القرآن الكريم. يبقى معنى كده إن هي اتأثرت بالقرآن الكريم. قبل كده في العصر الجاهلي ما كانش فيه نفس التأثر ده، اتأثرت بالقرآن الكريم والحديث الشريف، تميزت بطهارة ألفاظها. ابتدت الخطابة كأن الخطيب بينقي ألفاظه، بيتكلم بشكل أفضل جدا في الأسلوب. طيب كسرت مواطنها، يعني بدل ما كانت بتتقال في وقت معين كل فترة أو في مناسبة كل فترة، لا ابتدى يبقى ليها أوقات ثابتة، ابتدى يبقى ليها خطبة الجمعة مثلا وهكذا كل أسبوع. طيب وتحررت من قيود الصنعة اللفظية. طيب ده كده بالنسبة لفن الخطابة. يبقى هل ازدهرت ولا لا؟ هي ازدهرت جدا في عصر صدر الإسلام. طيب نتكلم بعد كده على نقطة تانية. أنا عايزة أعرف بشكل عام إيه تأثير القرآن الكريم على الشعر؟ إيه تأثير القرآن الكريم على الشعر؟ إيه تأثير القرآن الكريم على الناس؟ إيه تأثير القرآن الكريم بشكل عام؟ وكذلك هعرف تأثير الحديث الشريف، ودي من الأسئلة جدا المهمة. السؤال بيقولك هنا ما أثر القرآن الكريم في اللغة والأدب؟ في اللغة والأدب القرآن الكريم أثر إزاي؟ نقوم نشوف مع بعض. وحد اللغة ونشرها وعمل على ترقية أغراضها ومعانيها وألفاظها وأساليبها. يعني اللي كان بيكتب شعر
بعد ما شاف القرآن الكريم واطلع عليه ابتدى بيغير في الألفاظ، في المعاني، في الأساليب، في الأغراض، في كل حاجة. ابتدى ان القرآن الكريم فعلا أثر على اللغة وأثر على الأدب، أحدث فيها علوما كثيرة وفنونا شتى زي النحو، الصرف، المعاني. هم ازاي هيأثروا، ازاي هيتعلموا العلوم دي؟ بعد قراءة القرآن الكريم هبتدي أعرف يعني إيه نحو، يعني إيه صرف، هعرف حاجات في البلاغة زي اللون البياني والبديع وهكذا. كل فروع البلاغة ابتدت تكون واضحة أكتر، النحو والصرف ابتدى يكون واضح أكتر، فكأني بتعلم النحو والصرف وعلوم البلاغة من القرآن الكريم بطريقة غير مباشرة. أنا مجرد ما بقرأ القرآن الكريم أنا اتعلمت. يبقى ده كان تأثير القرآن الكريم على الأدب وعلى اللغة. طب السؤال التاني المهم برضو، أثر الحديث الشريف في الأدباء. أي أديب بعد ما شاف الحديث الشريف ابتدى بيغير من أسلوبه. إزاي؟ تأثر الأدباء بالحديث الشريف في الفصاحة والبلاغة والإيجاز من بعد القرآن. ابتدى أي أديب يتعلم الفصاحة أكتر، يتعلم البلاغة أكتر، يتعلم إيه كمان؟ يتعلم إنه يكون موجز في الكلام، ما اتكلمش كتير، أنا ممكن أقول كلام قليل يديني نفس المعنى. وده طبعا كانوا بيقلدوا وبيحاكوا أسلوب الرسول صلى الله عليه وسلم، وبيقلدوا وبيحاكوا برضو القرآن الكريم، اتعلموا من القرآن الكريم وكان ليه تأثير على اللغة والأدب، وكذلك الحديث الشريف كان ليه تأثير كبير على الأدباء. طيب أقدر أقول لحد هنا إن احنا اتكلمنا بشكل مبسط جدا عن العصر صدر الإسلام، عن عصر صدر الإسلام. فناخد فاصل صغير ونرجع تاني نكمل مع بعض. أهلا بكم مرة تانية. اتكلمنا قبل الفاصل عن عصر صدر الإسلام، نتكلم دلوقتي عن العصر الثالث في المنهج عندنا، هو العصر الأموي. العصر الأموي ابتدى بعد عصر صدر الإسلام على طول، وطبعا العصور دي كلها لازم أكون عارفاها بالترتيب من أول الجاهلي، صدر الإسلام، والعصر الأموي. العصر الأموي ازدهر جدا الأدب فيه، الشعر وكمان النثر. طب ازدهر ليه؟ كان ايه السبب؟ يعني أنا عرفت في عصر صدر الإسلام كان في ازدهار بسبب وجود الإسلام والقرآن الكريم والحديث، فكل ده أثر في حركة اللغة والأدب. طب هنا هيكون ايه التأثير؟ طبعا الإسلام نفس التأثير، ولكن كان ظهر في الوقت ده الحروب والنزاعات. ازاي؟ في حروب طائفية، في طوائف كتير، ابتدى المجتمع ما يكونش متفق مع بعض على حاجة واحدة، ابتدى يبقى في طوائف مختلفة، الطوائف دي كلها بتحارب في بعض. وكانت من اشكال الحروب عندهم، هم طبعا بيحاربوا في بعض، وكمان الادب كان له دور كبير، يعني كان بيبقى فيه زي حرب عن طريق الشعر، ان انا بتكلم على طائفة تانية بهجوها في الكلام، فهي ترد عليا بشعر تاني وتهجوني في الكلام. كانوا بيستخدموا الشعر والنثر من ضمن الحروب كلها. طيب يبقى عايزة أعرف أسباب ازدهار الشعر والأدب بشكل عام في عصر صدر الإسلام، هقول إن بسبب الحروب الطائفية. يبقى أول سؤال عندنا، علل ازدهار الأدب شعره ونثره في عصر بني أمية، هقول إنه بسبب الحروب الكثيرة والصراعات الحزبية والسياسية. وطبعا الشعر كان مرتبط جدا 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 بكل حركة سياسية بتحصل في المجتمع. طبعا من التأثير ده هيكون ممتد جدا للشعر والنثر. طب أنا هتكلم عن الشعر الأول، هيكون تأثيره إزاي؟ هيكون فيه 3 أغراض جديدة، هيكون فيه أنواع جديدة من الشعر. إيه هي؟ أول حاجة اسمها النقائض، هعرفها بالتفصيل. هيكون عندي الشعر السياسي، هيكون عندي الغزل. ال3 دول من الأغراض اللي ازدهروا جدا جدا في عصر بني أمية. طب نتكلم على أول واحد. يبقى هنقول السؤال ده، اذكر الأغراض الشعرية الجديدة التي ظهرت في عصر في العصر الأموي. فهيكون أول حاجة الغزل، الشعر السياسي، والنقائض. طب نتكلم عن الشعر السياسي. هو شعر سياسي في حرب ما بين طائفتين، فبيبتدوا يكتبوا قصائد كأن فيها هجاء ما بين الطائفة دي وما بين الطائفة دي، كأنهم بيحاربوا بعض بس بالشعر. يبقى هنعرفها مع بعض. هقول إن الشعر السياسي بيعبر عن النزاعات بين الأحزاب التي تعددت في هذه الفترة، سواء خوارج، شيعة، أمويين، هاشميين. يبقى هي بتعبر عن النزاعات. يبقى زي ما في حرب، الحرب ممكن تكون بالحرب والقتال، في برضو الحرب بالأدب. يعني إيه؟ باستخدام اللغة، باستخدام الشعر، واللي أنا بقول عليها الشعر السياسي. يبقى الشعر السياسي ده كده سهل، مفيهوش أي مشكلة. طب لما هاجي أتكلم بعد كده عن الغزل، طبعا الغزل أنا سامعة عنه قبل كده، بس أنا دلوقتي هبتدي أعرف شكلين من أشكال الغزل. في غزل اسمه غزل صريح، وغزل اسمه غزل عفيف. طب إيه الفرق ما بينهم؟ الغزل العفيف هو بيتغزل بالمرأة بسلوكها،
ممكن بصفاتها باخلاقها، كل الحاجات المعنويه. لكن الغزل الصريح هو الغزل بشكل المراه. طب نعرفهم كده مع بعض تاني. هقول الغزل الحضري الصريح مضمونه. المضمون الاول بتاعه المضمون هو مفاتن المراه الحسيه. طب كان ايه سبب ازدهاره؟ لازم اعرف ايه البدايه. هو ازدهر جدا في الوقت ده. طب ازدهر ليه؟ هقول لك ازدهر بسبب شيوع الرخاء والغناء في حواضر العرب. يعني كان الوقت ده العرب عندهم نوع من انواع الرفاهيه، نوع من انواع المتحضرين بمعنى اصح في الفتره دي، فبالتالي ابتدوا يتجهوا الى الغزل الصريح. طيب وانصرف الشعراء عن كثير من اغراض الشعر الجاهلي. يبقى في اغراض كتيره كانت في الشعر الجاهلي زي المدح زي الهجاء وهكذا، لا هم ابتدوا يسيبوا كل الاغراض القديمه ويتجهوا الى الغرض الجديد وهو غرض الغزل الصريح. وقلنا كل ده بسبب رفاهيه المجتمع او تحضر المجتمع. وطبعا من الشعراء لازم اكون عارفه مثال من الشعراء وهو كان عمر بن ابي ربيعه. طب الغزل العفيف نشوف مع بعض مضمونه. مضمون مفاتن المرأة المعنوية والجوانب الأخلاقية. يعني بيتكلم في تصرفاتها، بيتكلم في سلوكها، بيتكلم في أخلاقها، صفاتها وهكذا، كل ما هو معنوي. طب كان ايه زي مثال من الشعراء هقول جميل بن معمر وقيس ابن الملوح. يبقى انا دلوقتي قارنت ما بين، وده سؤال مهم وممكن اقول لك قارن ما بين الغزل الصريح والغزل العفيف. عرفت يعني ايه الغزل الصريح ويعني ايه الغزل العفيف، ومثال شاعر هنا ومثال شاعر هنا، لازم اكون عارفه ده وده. اتكلمنا كمان عن الشعر السياسي وقلنا ان هو بسبب النزاعات الحزبيه. طيب ناقص كده نتكلم عن حاجه اسمها النقائد، ويمكن دي اللي جديده واول مره نسمعها. النقائد هي عباره عن قصيده بيمتزج فيها الفخر بالهجاء. يعني انا هكتب القصيده هفخر بنفسي وبعدين ههجو الطرف الاخر. نقائد هفتخر الاول بنفسي وبعدين ايه ههجو الطرف الاخر. يبقى هي قصائد امتزج فيها الفخر مع الهجاء. يعني هي ملهاش غرض واحد، لا هو امتزج فيها الفخر مع الهجاء. طيب نشوف مع بعض كده النقائد. النقائد هي قصائد امتزج فيها الفخر بالهجاء، دارت بين الشعراء. طب هي ظهرت جديده، طب ايه اسباب ظهورها؟ ما هو اي حاجه تظهر جديده هقول لك ظهرت ليه، ايه السبب؟ زي ما قلنا مثلا الشعر الغزل الصريح ظهر ليه. فهنا هقول النقائد اسباب ظهورها التنافس الشخصي، الانتماءات الحزبيه، وجود وقت فراغ كان الناس يسدونه في متابعه هذه المعارك. يبقى اول حاجه الخلافات الشخصيه، الاختلاف ما بين الحزبين. انا ليا حزب فبتكلم عنه وافتخر بيه واهجو الحزب الاخر، وانت برضو كذلك ليك حزب بتتكلم عنه وبتفتخر بيه وبتهجو الطرف الاخر. في نفس الوقت ان كان في وقت فراغ عندهم، فكانت الناس بتكون جدا متابعه وتحب ان هي تسمع القصائد النقائد بمعنى اصح في الوقت ده. وزي ما احنا عارفين ان كان في الوقت ده من بدايه حتى العصر الجاهلي كان بيبقى فيه اسواق بيكون فيها عرض الشعر. يعني بنروح المكان ده بنلاقي الشاعر بيلقي القصيده وواحد تاني بيرد عليه، وغالبا بيكونوا عن ارتجال، يعني هم مش حافظينها مش محضرينها بمعنى اصح. طبعا كل ده بيوضح لي الشعر كانت مكانته عامله ازاي في العصور الاولى. طب اشهر شعراء النقائد جرير والفرزدق والاخطل، ويمكن الاشهر فيهم جرير والفرزدق. احنا بنسمع عنهم كتير، كانت معارك امتدت لفتره طويله. جرير والفرزدق بيتكلم وبيحكوا وده بيرد عليه وهكذا، وكانوا قعدوا سنين جدا بيتعاركوا عن طريق الشعر. طيب احنا كده عرفنا الثلاث انواع الاغراض الجديده اللي ظهرت، النقائد وعرفنا الشعر السياسي وعرفنا الغزل. طب هسألك سؤال من هنا، انت شايف انهي اللي كان مزدهر اكتر، الشعر ولا النثر؟ هتيجي تقول لي الشعر، هقول لك لا الشعر دايما كان مزدهر، لكن هنا ظهر النثر اكتر. ليه؟ لان في الوقت ده كان في اعتماد كبير جدا على حاجتين في النثر، الخطابه، فن الخطابه والكتابه. يبقى كان في اعتماد كتير على الخطابه والكتابه. هتقول لي يعني ايه الكتابه؟ تعال نشوف مع بعض. اول حاجه ايهما كان اكثر تطورا، الشعر ام النثر؟ ولماذا؟ كان النثر اكثر تطورا حيث بلغت الخطابه والكتابه منزله عظيمه جدا. يبقى بسبب الخطابه وبسبب فن الكتابه ازدهر النثر جدا جدا، يمكن ازدهاره تعدى بكتير الشعر. طيب نيجي بعد كده، ايه الكتابه؟ ده فن جديد انا ما عرفناهوش قبل كده. طيب فن الكتابه ده بمعنى اصح اللي هو الرسائل، يعني الرسائل ما بين مكان ومكان، مدينه ومدينه، بلد وبلد، كانوا بيقولوا عليه اسمه فن الكتابه اللي هو الرسائل. طب هل هو جديد؟ لا هو مش جديد، هو كان موجود قبل كده ولكن كان معدوم، يعني ما كانش مزدهر
كان استعماله بسيط جدا، ابتدى مع الوقت يزدهر حتى وصل لقمة ازدهاره في العصر الأموي. يبقى هنعرف مع بعض الكتابة أو الرسائل. هقول إن هي ظهرت في عصر صدر الإسلام، يعني ظهر من العصر اللي قبله كمان، من عصر صدر الإسلام، وظلت تنمو وتتقدم حتى ازدهرت في العصر الأموي. يبقى ما اجيش اغلط هنا واقول ان هو طالما انا شرحته في العصر الاموي يبقى هل هو بدايته هنا؟ لا، هو بدايته من العصر صدر الاسلام، ولكن ازدهر ووصل لقمه ازدهاره في العصر الاموي. طيب كان ايه السبب؟ بسبب حاجه الدوله اليها واتساع رقعتها. يعني لما كانوا عباره عن قبائل زمان في العصر الجاهلي مش محتاجين الرسائل، مش محتاجين يكلموا بعض. طب لما ابتدوا في عصر صدر الاسلام يبقى في فتوحات، فابتدوا رقعه الدوله الاسلاميه تتسع اكتر. طب هيبتدي هنا احنا محتاجين نتكلم مع بعض، محتاجين نبعت رسائل. طبعا هي كانت رسائل يدويه مكتوبه طبعا. فبسبب اتساع الدوله ابتدى يبقى فيه لازم وسيله ان احنا نتكلم مع بعض، نبعت الاخبار لبعض وهكذا. فكان السبب الرئيسي لازدهارها اتساع البلاد. طب تميزت بايه؟ جوده الصياغه، طبعا بتكتب بشكل صياغته عاليه جدا. الاقتباس من القرآن الكريم وصوره وعباراته. واقدر اقول لكم ان كان في الوقت ده عن مسؤول كتابة الرسائل بيكون ليها حد مسؤول، الكاتب هو بيكتب الرسائل دي بخط كويس باسلوب منمق جدا وبيكتبها، يعني كان هي وظيفة لوحدها. كانوا بيستفادوا جدا بالقرآن الكريم. طب ازاي؟ هقول لك ان هم كانوا بيبداوا بسم الله، بيتاثروا بعض القرآن الايات من القرآن الكريم، ممكن يذكروا بعض الاحاديث وهكذا. طيب غلب عليها الطابع الاسلامي، يعني اقدر اقول ان بشكل عام هي غلب عليها الطابع الاسلامي. طيب ايه انواع الكتابه؟ يعني الكتابه دي كنت بستعملها في مجالات ايه؟ هقول لك 3 مجالات. اول حاجه الديوانيه والاخوانيه والدينيه. الديوانيه اللي هي بمعنى اصح الرسميه، الديوانيه اللي هي بمعنى اصح الايه؟ الرسميه، يعني في تعاملات البلدان مع بعض. طيب الاخوانيه هي الرسائل كانها شخصيه ما بين الناس وما بعضها، ما بين القبيله والاخرى، ما بين شخص وشخص وهكذا. الدينيه كان مضمونها بيكون ديني. يبقى انا كده عرفت ان فن الكتابه وفن الخطابه كانوا هم السبب في ازدهار النثر في الوقت ده. يبقى هقول لك الشعر ولا النثر، انهي اللي كان مزدهر اكتر في الوقت ده؟ النثر، بسبب فن الخطابه وبسبب كمان ايه؟ ان فن الكتابه اللي هو الرسائل. اقدر اقول كده ان انا وضحت لكم العصر الاموي كان بيتكلم على ايه واهم الاسئله فيه. اتكلمنا في الاول على صدر الاسلام، واتكلمنا بعد كده على العصر الاموي. كده تقريبا احنا مخلصين خلاص فرع الادب، ال3 عصور اللي فيه. اتمنى ان هو يكون وصل لكم بشكل مبسط وسهل، ونتقابل في حلقه جديده ان شاء الله من برنامج افهم وتعلم. كنت معكم الاستاذه احلام سعيد، الى اللقاء.